توفيق، نرجع معاك la prestation اللي دارت الرجاء اليوم. انت 2-2، طريقه الرجاء خرجت الماتش اللي خصو يدار. بطبيعة الحال، شوف، النتيجة اللي كنقول لك، نتيجة خارج الميدان ديالك هي نتيجة مزيانه. ما بلا ما نهضروا على ال terrain، التحكيم، كانوا بعض العوامل اللي هما اللي ادوا انها الرجاء اليوم، اللي ما نساوش الخطا اللي دار الزنيتي، اللي خطا ما ماشي خطا، راه جوج اخطاء. لا، شوف، كره هي هذه. جوج كواري. ما يمكنش دائما. لا، ولكن باش دير جوج اخطاء ماشي خطا. ما شوف، ما كيداروش، surtout من انس. انس حنا كنعرفوا، حنا ما نلوموش اليوم، غير هو الهدف الثاني، الهدف الاول بعد hors-jeu، و حتى ذاك ال terrain كيف ما قال عصام، انا كان عاوتاني في 2024 وكتلعب في هذوك التيرانات، في هذوك الاجواء، ما عرفتش، ما شوف هاد la CAF هادو. مع العلم على انك نتايا ملي كيكون عندك شي ماتش، شنو الوداد ذاك العام لعبوها في مراكش، ما قبلوش ليها العربي الزاولي، مع العلم ان العربي الزاولي احسن من تيرانات اللي هما كتلعب فيهم بركان، كي شنا terrain لعبت فيه الجيش، احنا شنا دابا الرجاء. كيكون هنا شي حوايج اللي ما كيتفهموش. عصام، 2-2 اليوم، donc في نظرك نتايا واش le résultat، في نظرك le résultat ولا prestation كيبين بان الرجاء هذا العام هذا نقدروا نشوفوها، علاش لا، في demi-finale ديال ال Champions League؟ شوف، ما الشيء اللي قلت لك في الاول، résultat 2-2 راه مزيان. الا شفنا les conditions اللي لعبوا فيهم الرجاء اليوم، بهذاك ال terrain، في هذاك الصهد، راه 2-2 راه مزيانه، ال score راه مزيان، حيت راه واحد الوقيته كان يقدر يهرب لهم الماتش. مورا 2-1 كان يقدر يهرب لهم الماتش، surtout في ال deuxième mi-temps رجعت واحد الكره تلعبت en retrait، لعبه الجول، تخيل معايا لعبه الجول. ما فهمتش انا ديك الكره، لحد الان باقي كنتفكرها، مشات من dégagea ال goal، مشات دازت من ال milieu، ماشي فوق في السما، دازت في ال milieu، دازت ال milieu، مشات la défense ومشى l'avant-centre راسو راس poteau. فينا هو l'axe؟ فينا هو ال milieu؟ ما كان حتى واحد. شكون اللي خرج لها؟ زنيتي. زنيتي، oui. حيد هذيك الكره، حيت كون ما كانش زنيتي وما كانش شي واحد اللي يقدر يزعم في هذيك الكره، غيبقى يتسنى وغيمشيو راس راس عاوتاني. قلت لك الا جينا نشوفوا مع les conditions ديال الماتش، 2-2 مزيانه. Reste à voir عاوتاني، راه ما تنساش دابا راه هاد الفرقة اللي تلعب مع الراجا في ال retour ماشي هما اللي لعبوا معاهم في premier tour. هادو ils sont plus rapides وكيعرفوا يشدوا البالون، يعني ماشي زرقين كما كنقولوا، فهمتي؟ فرقه كتعرف تشد البالون، غتلقى ولا خليتي لهم l'espace غيعذبوك. هنا تقدر تربح، oui، ولكن غير تخلي لهم l'espace هنا غيعذبوك، حيت اصلا انت عندك مشكل ف l'axe. اه، زريده ما كاينش. وزريده ما كاينش، يعني غضطر انك تلعب. بالعمري، لا، هيرفي ما كاينش، كاميرا هو ما كاينش. هيرفي وكاميرا ما كاينش في ال retour. غالبا. Donc انا كنظن بان بالعمري غيلعب milieu terrain. وشكون في la gauche؟ لبيب، يقدر يلعب لبيب arrière gauche، donc بالعمري يقدر يلعب، يقدر يلعب milieu terrain، donc يلعب. دابا مشكل دابا، حيت دابا بالعمري ملي غتلعبوا في milieu انت قسمتي la gauche، وبالعمري parmi les points forts ديال الراجا، حيت كيعطيك la supériorité في l'attaque، فهمتي؟ كيعاونك في l'attaque. الا شديتيه ولعبتي في ال milieu انت مشات لك la gauche. لبيب ما عرفناش كيفاش غيكون ال rendement ديالو في هذاك الماتش، فهمتي؟ غيكونوا بزاف. هذاك الشيء علاش قلت لك في الاول 2-2 score مزيان. في هاد les conditions. انا ما كنقولش ان surtout terrain. دابا ملي زدتي ان كامارا وايرفي ما كاينينش وزريده عنده حمراء. مشكله. فهمتي؟ انا علاش قلت لك في الاول الجيش والراجا c'est inquiétant. Donc في الغالب milieu terrain غيكون فيه بالعمري مع كنظن غيكون مع بوغرين. بوغرين، هذا هو ال milieu terrain اللي غيقدر يكون فيه، والنفاتي مع بوزوق مع غيكون عندهم مشكل في récupération مهدي، حيت هذوك les Ghanéens صحاح. صحاح، وتا دابا غيلقاو ال terrain، هما كيف ما قال عصام rapides، غيلقاو ال terrain مزيان. دابا راه لا بغيت تبدل عندك هنا. راه يقدروا ماركيو الكبيش، يخلقوا لك مشكل. هما راه في ذاك الحرث وكتشوفهم كيلعبوا البالون، كيجيو في ذاك الحرث كيلعبوا. يعني جبتيهم من ال terrain مزيان، انا قلت لك في les contres غيعذبوك، غيكون ماتش. بغيت نقرا les commentaires ديال الناس اللي كيتفاعلوا معنا. مشكورين، كنشكركم على هاد les commentaires. خليو لينا الاراء ديالكم نتوما، كيفاش شفتوا la prestation ديال الرجاء اليوم في ظل زريده وكامارا و هيرفي اللي ما غيكونوش في le match retour. نتوما شكون اللي كيبان لكم ولا شكون اللي كتفضلوا يقدر يكون مثلا في milieu terrain ديال الرجاء في le match retour؟